هنايا في الغربة هذه خوتي، تخدم عند واحد في l'électricité ولا اي حرفه، يسقسيك est-ce que انت تعرف تخدم، تقول له هو نعرف، يسيك في حاجة. السلام عليكم ورحمة الله، c'est vrai غيبت عليكم، j'espère راكم bien. Moi de ma part الحمد لله دائما وابدا. اللي راه متابوني في la chaîne YouTube نقول لك merci beaucoup، وتقارع مني غير الجديد، ماذا بيك تخلي لي un petit j'aime، un petit commentaire ياك، و merci beaucoup la famille، merci beaucoup l'équipe. واللي ما راهش متابوني ماذا بيك تتابونا دروك، parce que نحط غير جديد. Je sais راني جديد في اليوتيوب وكلش، بصح على حسب les messages الناس مشلوها لي منا، وعلى حسب les idées تاع الناس اللي ما يقولوا لي منا باش ندير les vidéos، انا نشوف بلي نقدم شوية. ان شاء الله يا ربي نقعدوا كيما هاكم. ماذا بيكم تكومونتو تحت وتقولوا لي les idées تاعكم، parce que ب les idées تاعكم نقدر نحط les vidéos شابين. هذه ربي يخليكم خوتي وربي يحفظكم. ايوا دروك ال sérieux، دروك ال sérieux. ال sujet تاعنا sujet كيما السوجيات الاخرين vraiment vraiment important. غادي نهضروا دروك على الخدمة في ال chantier، خدمة تاع ال chantier كي صاري لها، راكم فاهمين زعما بال détail على حسب l'expérience تاعي خوتي، على حسب l'expérience تاعي اللي فوتها في ال chantier. غادي نهضر لكم كلشي، كيفاش لقيت خدمة، كيفاش تقدر بلاصتك تاني، بزاف صوالح بزاف صوالح. ان شاء الله يا ربي تستفادوا بهاد les conseils، بهاد المعلومات، هذه المعرفة ان شاء الله يا ربي تستفد منها وتبارطاجيها تاني للناس اللي ما يعرفوش. كيما قال ادريس ابركان، si on partage un bien matériel, on le divise. Mais si on partage un bien immatériel, on le multiplie. Un exemple. رانا خمسة تاع بني آدم، وكان عندي 50 يورو، كان خاصني نقسمها علينا كاع. شحال تبقى لي؟ تبقى لي 10 euros، parce que قسمتها. بصح mais إذا هذيك 50 يورو كانت de la connaissance، المعرفة، ما غاديش تنقسم، بالعكس غادي تزيد. Parce que si on partage 1 kilo de connaissance avec 1 kilo de connaissances, ça va faire 3 kilos de connaissances. Parce que تزيد تولد المعرفة، تولد المعرفة. بمعنى لا تعطيني سمكة ولكن علمني كيف أصطادها. ما نطولش عليكم parce que على بالي la vidéo هادي راهي vraiment طويلة بزاف، بصح نقول لكم خوتي كي شغل تصبر، نقلك تصبر، parce que هادو des informations à ne pas rater، هادو des informations اللي قلت تديهم في العقل تاعك ما غاديش تندم. قعدوا معنا تعرفوا كلشي، قدروك غادي نتلاقوا direct في ال chantier. Ça y est ايوا شوفوا هادي. السلام عليكم، دروك رانا في ال chantier، انا نقرعوا ال matériel تاعنا راه هنايا مع خونا منا. Un petit salut, petit coucou à la caméra. مع خونا l'électricien منا تاني، انا نقرعوا في هذا ال peintre يخرج باش يدخلوا ان شاء الله ربي في الشباب والخدمة، وندير لكم دعوه كي دايرة. Ça y est خوتي، حل علينا الباب دروك الخدمة. Je vais me changer dévrier ونبداو بسم الله. شوفوا هذه c'est bon خوتي، رانا واجدين باش نبداو كلمة تاع بسم الله والخدمة. Allez installation، خاصنا نبدلو كاع les prises راكم تشوفوا. En plus de ça خاصنا تاني نبدلو هذا ال coffret، coffret faut changer tout parce que تعرفوا قديم هذا ال coffret هذا تاع les fusibles قدام تحت كاين، تبدلهم هادو هما قدام صوالح هادو تاع ميتا ولا. Allez كلشي انا هادو هما les DCL، هادي يسموها DCL. حاجة vraiment vraiment importante نقولك تتبعوني في هاد كاع la vidéo باش تقدروا تعرفوا الحرفة كي صاري لها هنا في فرنسا، vraiment باش تقدروا صوالح هادوك شغل des informations à ne pas rater، ما غاديش تراطو هادي les informations، c'est vraiment important. هيا نقول لكم خوتي الحرفة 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 مع البالي كاع شحال من خاطر راني نقولها لكم، vraiment importante، vraiment مليحة خوتي، مليحة ليكم قاش كاع t'imaginer شحال مليحة. Parce que حرفه c'est un bagage، bagage تدي معاك في اي بلاصة، في اي بلاصة تدي معاك، دير لها bagage تاعك، دير الحرفة تاعك تديها معاك. ما في البلاد خوتي نوصيكم ننصحكم ديروا الحرفة هذه تاع l'électricité ولا تاع la plomberie، اي حرفه خوتي مليحة، حاجة اللي تبغيها ديرها في الحرفة en termes de travail، en termes de manuel، parce que تسحقها. Même اللي راه يقراو étudiant يديه يومين في السيمانة ولا 3 jours par semaine ولا même une seule journée par semaine، تعال تعلم مع واحد صاحبك يعلمك les astuces، فهمني هاد الصوالح الحرفة هادي. Au moins تبدا بها في فرنسا هنا، ان شاء الله ربي يطلع هنا وتستالي روحك، غادي دير formation في الروعه. Au moins على بها في البلاد تكون تعرف شوية les débuts تاعك، هذه تمشي، هذه كيفاش. وفي اليوتيوب تزيد تتعلم، هذه هي خوتي. في اليوتيوب تزيد تتعلم، تزيد تتعلم، و en même temps من تجي هنايا la pratique تزيد تتعلم. مش كيما بلاد خدمة هنايا، vraiment مش كيما بلاد. مزيان الحمد لله، ديت الدبلوم تاعي في بلاد وكنت électricité، الحمد لله في هذه العفسه، وتعلمت bien. Dédicace الهواري، dédicace التركي، dédicace كاع خوتي اللي علموني وكلش، والله ما ننساكمش كاع الخير تاعكم، merci beaucoup. انا ديت تعلمت بزاف صوالح هنا في البلاد، parce que هنايا تسحقهم. Par exemple كان واحد الصوالح غير في البلاد نعرفوهم، من هنا ما يعرفوهمش. ديروا هاد، فاهمين، les astuces تاع البلاد. ايوا انا دروك ندير لكم en termes de pratique الحرفة كي صايرها. Mais نطلع للدار je vais parler en termes de théorie. شخصكم خوتي ب les détails، تبعوني في la vidéo تفهموا كلشي. OK, ça oui, c'est bon. On a trouvé. Marche, ok, c'est bon. Alors c'est 20 ampères qui commande la cuisine. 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 تلاقينا الحمد لله. Eh, vraiment problème, c'est vraiment un problème. Yes. Toute la même. Ça, 20, 20, 20. Ça, il faut la changer avec 6, 6 des carrés, 6 carrés. Ok. Après notre alimentation تخرج، حوسنا في la cuisine ما تلقيناش فيها l'alimentation 6 carrés تاع la câble اللي يكون غليظ، parce que ال four يتكونسومي بزاف. Alimentation جديدة كاع. حرفه خوتي vraiment بنينه، vraiment شابه، vraiment ما شاء الله، الحمد لله دائما وابدا. جات عندنا la gardienne، قاعد نديرو الماسك، الله لا مشاكل. كل chantier كيفاش، كان les chantiers ما يهضرش معاك، كان les chantiers ينرفو، كان les chantiers. هذه هي الدنيا، هذه هي خوتي، يدنا كيما هكا يصبعوا عندنا ما يتشابهوش. ايوا الخدمة تاع la peinture جاية وحدها، القلب دير هنايا papier verre, c'est ça? Ouais, papier verre, oui. هايا papier verre، ودير هنا la colle باش تلصق هذه هنا. راك تعبرها كيما راه يدير السيد هنا، ولا راك دير هاكا تعبر على حسابها. Attendez, attendez, montrez. Montrez les gens. Ça, لا تعبر كيما هاكا، وموراها دير colle موراها باش تقدر les couches تاوعك. C'est ça? Ouais. Mais tout d'abord, faut poncer. Non poncer? On va poncer. Directly. Direct peinture. Ok. حرفه خوتي حرفه. هذه هي la peinture، vraiment شابه، vraiment في الروعه. دير ال papier verre تاعك وتخدم كامل هادو ال papier verre، وموراها direct بلاصيها بال colle، موراها دير les couches تاعك تاع la peinture، deux, trois couches على حسب تاع شوف كي داير. Donc الحرفة هذه ثاني خوتي ان شاء الله نتعلمها، انا قاعدين نعلمها ان شاء الله، parce que l'entreprise اللي معاهم انايا يديروا شغل يخدموا كلشي، يخدموا le sol, lino, le parquet, la peinture, l'électricité, la plomberie، كلشي. هذه حاجة هذه فرنسا حاجة مليحه، تدخل مع واحد تخدم عندها كلشي، فاهمني، تكون تعلم كلشي ان شاء الله. هذه هي غير نصيحه، غير تخربوا فيه ولا vrai ياكل تاع مني ولا 10 داير فيه خص بالصابون راح كتلني مشاكل، والله خوتي والله لا مشاكل. اي c'est quoi ça, mon ami? C'est quoi ça? Pourquoi? C'est toile de verre. Et c'est pourquoi? Parce qu'il y a des vers dedans. Exactement, ça s'appelle toile de verre. De verre. كاين الزاج من الداخل. Bah oui. تحكي هذه نتاع قبل صاير لي هنا. رب العالي الله يجيب الخير. C'est bon، كملنا الخدمة. ماشي كملنا الخدمة، كملنا نص النهار تاعنا. دروك السيد راه باغي يشري الخبز، انا معي الماكلة تاعي. بصح ما ندخلش فيه، ندير لكم دعوه كي دايرة برا هنا. شوفوا معنا. مليحة. خا انا بعيد على باري. حاجة في الشباب في الروعة. شوية calme شوية. ما هو It's very very. شينا خبزه ندخلوا الدار نغلقوها. بصح قبل ما ندخل راني باغي نفوتكم un petit message. اذا la vidéo عجبتكم واستفدتوا ب les conseils اللي راني مدهم في هاد la vidéo، ما تنسوش تحطوا لي un petit j'aime et un petit commentaire يساعدني ويشجعني باش نقدر نحط les vidéos في المستقبل vrai شابين ب la qualité. ماذا بكم خوتي. اي هذه ما بغاتش، معليش، juste parce que ما عنديش matériel، مازال نجيب ال matériel باش placer هذه، c'est pour ça. هنايا اي واحد بيخدم عنده ولا حاجة يبغي يتستيك، باش يتستيك يعطيك matériel، خصك تكون تعرف ال matériel تاعك كي داير. كيما par exemple électricien، انا عطاني هذا، قال لي ديري كابل، قال لي هذا، قال لي يعطيها الكابل هذا. كاين ثلاثه، تقدر كاع الصغير parce que هذا 1 5، تقدر كاع الصغير يدخل هكا ودوني دي بيك كيما هكا. En plus de ça، 2 secondes، مثل الكابل هذا يقول لك دوني دي كابل، تسمى يعرف شو ولا حاجه. باش النصيحة هذه فاهمين، يدخل هكا normal، يدخل bien، دور deux trois fois باش يدخل هذيك ويجبد كيما خاصك تكون معدل bien وتجبدها هكا، c'est bon باش تعرفوا. والكابل جبدها هكا، c'est bon، هكا بدون يديه، غير باش تبين لك، فاهم؟ هادو بزاف، كاين بزاف matériel، mais généralement يدومونديك على هذا ويدومونديك على هذا. هذه جاية en termes de l'électricité، راك فاهمين؟ واحد زعما حرفاوي زعما في l'électricité بغى يجي يخدم هنايا، هاش يقول لك منا يتستيك، تفهمنا؟ جا عندنا دروك واحد طبطب علينا، قال لنا بلي خصكم تعاونوني، خصني يتقوم بواحد التقييم وكلش، خصني يبلاسي واحد l'installation تاع تلفزيون. قال تعاونوني، قال après je vais te passer un petit billet. قال لنا نعطيك دراهم. قلت له صح، ما كاش مشكل. ناكل، غادي ناكلو، نغلقوها ومن بعد نسقدو صوالحنا وتجي نروحو عند direct، نطلعو عندك للدار. قلنا OK، دروك ان شاء الله ربي غادي يجي، قلنا له 2 3 minutes غادي يجي، نطلعو عنده ونقول لكم شحال عطاني دراهم. Ne vous inquiétez pas خوتي، قعدوا معنا تعرفوا كل شيء. هيا خوتي، c'est bon، طلعنا عنده وكلش، خدمنا خدمتنا. ان شاء الله ربي مين نطلع للدار نقول لكم شحال خدمنا عنده ونقول لك شحال عطاني دراهم. OK خوتي، كنتوا معنا تعرفوا كل شيء. مين قلت لكم باللي هذه الشركة نخدموا فيها كل شيء، مين ما يكونش عندي خدمة هاش انا نخدم، خصني ندير كاع هاد الفايج جبناه من تحت ونحطوه لهنا كيما راكم تشوفوا. C'est bon، كملنا درجه بدرجة وما تقطعش رجه، خطوة خطوة نولوا شي حاجة اخوتي. هذه هي، ما تقلقش على رزقك، الرزق تاعك مكتوب، ربي راه كتبه لك، وحنا واحد ربي قرع منا غير السبب، الاسباب باش توصل للحاجة اللي كيباغيها وحاجه اللي ربي راه باغيها لك. هذه هي. كاين واحد خرج من الجامعة في عمره 25 عام وتلقى خدمة mais كان عنده 30 عام، وكان واحد خرج على 20 عام وتلقى خدمة منا على 10 سنين. هكا فاهمين؟ واحد ما يتقلقش على الرزق تاعه وما يشوفش في الرزق تاع الناس. ربي راه رزق لك، راه كتب لك الرزق تاعك خوتي، ما تخافوش كاع، تقلقش، وديما الحمد لله، parce que الحمد لله خوتي، لئن شكرتم لازيدنكم. مادام ما تشكر ربي، ربي مادام يزيدك ويعطيك خير على خير. هذه خوتي والله لا لغز كبير بزاف، تحمدها ربي يزيدك. هذه هي. هاي ان شاء الله تكون فهمتوا هذا ال message. جاتني واحد الحاجة هكا فكرة فيها في راسي، ان شاء الله تعجبكم. هذه هي. هيا دروك خوتي نقول لكم حاجه، c'est bon، الخدمة كملناها، c'est bon، كملنا كاع الخدمه. ما جبناش matériel تاع l'électricité، ما جبناش matériel les prises وصوالح، قلنا غدوه ان شاء الله يجيبوهم لنا. دروك انايا غادي نخرج la maison direct. مين نقول la maison خوتي؟ مين نقول الدار؟ هاو ناكل الهضرة العربية هضر. المهم مين نقول الدار، c'est sûr فيها فيديو في الرابعة خوتي. كيما دروك وريتكم la pratique، وريتكم la pratique comment زعما ال marché، ال marché اي اي مازال في راسي الفيديو تاع ال marché دروك. لا، كيما شفتوا معنا دروك وريت لكم la pratique en termes de chantier، من تخدم في ال chantier منا حرفه كي لها هنا، فهمتوني؟ ما ندخل للدار ان شاء الله يا ربي نكمل لكم هذه la vidéo en termes de théorie، ندير لكم la théorie، نفهمكم غاية بالتدقيق ان شاء الله، ونقول لكم شحال خلصني هذاك السيد ياك اللي خدمت عنده هذا، ولا غادي نقول لكم ثاني شحال خدمت عنده. قعدوا معنا اخوتي تفهموا كل شيء وتعرفوا كل شيء. allez، السلام عليكم. J'espère la vidéo تاع مين كنت في ال chantier عجبتكم، استفدتوا ب les conseils اللي عطيتهم لكم تماك وتصوالح ان شاء الله يا ربي. ونقول لكم خوتي، نقول لكم اللي لكم، c'est vraiment vraiment important تكون عندكم حرفه في يدكم قبل ما تجوا في l'Europe en général، même اذا تكون بلا زلابيه. اذا ما عندكش زلابيه، زلابيه c'est quoi؟ ايوا ما يكونش عندك الوراق تلقى خدمة normal. même اذا عندك زلابيه تتلقى خدمه، parce que راه عندك حرفه في يدك، c'est un bagage، faut pas oublier ça، ما تنسوهاش. دروك غادي نقول لكم كيفاش لقيت خدمة في ال chantier. كيما على بالكم، c'est sûr على بالكم، déjà قلتها تبان لي، كان اللي متبعيني les anciens كلش على بالهم، تلقيتها بال marché. mais كنت خدام في ال marché منا يعرفوك الناس، صاي تبدا عندك les contacts مع les clients، les contacts مع الخدامة تماك، confiance منا، تضحك، تخدم bien، كلش automatiquement دخل راسك يسقسوك. سقساني واحد جا عندي، يذكر على خير، باك، مسيو باك، ميستر باك، تلاقيت معاه، هضر معاه من نادي، قال لي est-ce que تعرف حرفه؟ قلت له واه، قلت له انا électricien منا. قال لي sûr؟ قلت له واه انا électricien، بصح ما نعرفش les normes تاع فرنسا كي صارين. فاهمين؟ كون بنيتك تمشى بنيتك ربي يكون معاك. قلت له بلي ما نعرفش les normes منا، بصح حرفتي، طلع معايا الدبلوم تاعي وكلش. قال لي صح معليش، دوك نهضر مع واحد صاحبي وان شاء الله ربي نديرو rendez-vous مع بعض كاع ثلاثة ونهضروا ونتفاهموا bien. قلت له ما كاش مشكل. الغدو من داك ريحنا كاع تقهوينا وكلش مع المعلم، عنده entreprise كيما على بالكم، يخدموا في كلشي، يخدموا كلشي، يخدموا électricité، la plomberie، la peinture. بصح ال problème الحمد لله زعما ما عندهاش électricien، ما vraiment ما عندهاش واحد، ما عندهاش. ايا ولا نهضروا منا، قال est-ce que تهضر français؟ قال لي est-ce que تهضر français؟ ما تنساوهاش كلمة الضربة الاولى، ما هضرش كاع الحرفة ولا قال لي français. قلت له واه، parce que ديروا في راسكم بلي مداري هو ما يكونش تما في ال chantier، le gardien يجي يسقسيك على الخدمة كي راهي دايره، و parfois يزيدك الخدمه، يقول لك تزيد هذه الخدمه، يزيدك des installations à faire. راكم فاهمين؟ لكم la langue تاع البلاد اللي راكم جايين فيها تعرفوها، ما تنساوهاش خوتي. هذه موراها هضرنا على الحرفه. قلت له بلي انا ما نعرفش بزاف les normes تاع فرنسا، mais نتعلم direct، t'inquiète، كاين يوتيوب منا زيد نتعلم. وزاد قال لي صحة مزاك، قال لي صحة معليش كون سيك منا ونتفاهموا غاية. موراها جات في الخلصه، اش قال لي؟ غادي نقولها لكم بالدينار، نقولوا صحة زعما. قال لي نعطيك 4 ملايين، فاهمين؟ قال لي نعطيك 4 ملايين. قلت له لا. قال لي كيفاش لا؟ قلت له اعطيني 3 ملايين. خلعوا والله، انا خلعوا لثلاثه، خلعوا للزوج نخلعوا. قالوا لي كيفاش، علاش نعطيك 3 ملايين؟ قلت له parce que انا ماش نعرف بزاف les normes، بدرجة بدرجة ان شاء الله يا ربي من نولي نعرف غاية طلع لي في السومه. قال لي واه انت كي تطلع في السومه. هذه الهضرة هذه والله لا زادت فيه وكلش كيما هكا، والله لا تخلع. صاي ولي دير فيها confiance من الخدمه. En plus de ça واحد ميرا مخدمك عنده، دير في راسك باللي هذا ماش مخدمك باش يخسر، هذا مخدمك باش يربح. En plus tout le monde est content، فاهمين؟ من عندي ومن عندك تنطبع، غير من عندي تنقطع. هيا بدينا الخدمه. غادو من داك صاي بديت نخدم معاه وكلش، مولوش دير لي la pression، راك فاهمين؟ parce que c'est bon نقص لي مسومة منا بدرجة درجه، ولا يعطيني ال matériel وتنشوف في اليوتيوب هاي صار كي صار لها هذه ولا DCL وكلشي وكلش. كان بزاف ال matériel ما نعرفهمش، نجوز نشوف الصح ما كنتش نعرفهم، mais الحمد لله دروك صاي نسلك راسي، الحمد لله دروك راني نسلك راسي bien، coffré منا ال matériel نعرف منا وكلش، رحمه ربي. على بيها خوتي ديما نقولها لكم وديما نعاودها لكم، درجه بدرجة وما تقطعش رجا، خطوة خطوة نولو شي حاجة خوتي. الاستنتاج تاع هاد la vidéo باللي وريت لكم chantier كي صار لها خدمة تما، وبينتكم غاية باللي الحرفة c'est vraiment important، mais تجو الغربة في اي بلاصه، même في بلاد الحرفة، الحرفة اذا ما غناتكش تسترك. وريت لكم ثاني الخدمة تاع la peinture كي صار لها، والخدمة en général كي صار لها، وكيفاش لقيت خدمه، وكيفاش ثاني تقدر بخدمتك وما تطلقهاش، parce que كاين الناس يخدموا شهر شهرين، patron كيما نقولوا معلم اللي تخدم عندها نتاع صابون نقول لك باللي انت ما تخدمش غاية، ولا تدي لها دراهم ولا تدي لها matériel، je sais pas moi، راكم عارفين ما تخدمش غاية طول بزاف، c'est sûr غادي يحبسك un mois 2 mois تلقى روحك حابس. كيفاش تكتب بخدمتك وريت لكم في la vidéo. ان شاء الله ربي هادو les informations تديهم بال sûr بال sérieux، vraiment important. درك حاجة مهمة بزاف مهمة خليتها مع التالية كاع. شفتو من قلت لكم هذاك السيد خلصني، رحت خدمت عنده حاجة تاع التلفزيون، من بلاصة عندها تاع التلفزيون، قلت له خلصني، عطاني 10 اورو. كنا زوج تاع deux personnes، كنا زوج تاع اشخاص خدمنا عندها بلاصتنا، عندها واحد l'installation vraiment خفيفة تاع maximum خوتي maximum 15 minutes maximum، عطانا 10 اورو 10 اورو، alors c'est 20 اورو. باش نقول لكم جاتني idée في راسي تاعش من تجي هنا فرنسا تخدم une carte visite vraiment تخدم بها كاع شكاين، تروح عند les appartements، عند les immeubles، تدخل منا تولي تسيرفي الكارت تاعك، je suis plombier ولا je suis électricien ولا je suis même un peintre، فاهمني؟ تكون même نخدم peinture، نخدم la plomberie، نخدم l'électricité، تخدم اي واحد اللي عنده حرفه يدير carte visite. وهذه la carte visite هنا في فرنسا كاين واحد l'application سموها Vistaprint. هذه l'application تيليشارجيها وتخدم la carte تاعك ويرسلوها لك direct par courrier. ايوا دروك خوتي la vidéo كملت، ان شاء الله ربي تكون عجبتكم واستفدتوا وفوتوا معايا نهار complet حشيه، ان شاء الله ربي فاجأت عليكم وتعلمتوا صوالح. هذه هي نتمنى غير هذه ان شاء الله ربي صدقه جاريه، هذه هي نتمناها ان شاء الله يا ربي. ودروك خوتي تفكرت واحد l'information ما عطيتها لكمش في la vidéo précédente تاع ال marché، mais كنت خدام في ال marché. شحال كان يمد لي؟ كان يمد لي 50 euros par journée، كنت نخدم عنده 3 ايام في السيمانه. دروك عطيت لكم هذه l'information ما عطيتها لكمش ثاني الخطرة اللي فاتت، وثاني ما عطيت لكمش l'information تاع شحال يخلصوا برا، راك فاهم؟ parce que انا كنت نخدم داخل، فهموا غاية هذه، انا نخدم داخل كيما وريت لكم. اللي مازال ما عاودش شاف la vidéo تاع ال marché غادي نحط لكم تحت في ال description في صندوق الوصف، ولا نحط لكم un lien غادي يخرج من à droite ولا à gauche، تركوا فيها تلقوا direct خدمة تاع ال marché كي صايرها. انا تماك بديت باش لحقت في ال chantier. المهم برا يخلصوا 40 اورو، 40 اورو 30 اورو على حسب ال marché كي داير. كيما marché تاع سان دوني كنت فيه هنايا vraiment غاشي بزاف، vraiment بزاف، برا يخلصوا 40 اورو والداخل سوما طايحة كاع 50 اورو. انا كنت نخدم 50 اورو، سوما طالعه بزاف وكلش. واحد نعرفه يخدم عند الكوار وكلش كان يخلص 120 اورو. ديرني في رايك اذا تلقى خدمة مع الكوار في ال marché vraiment شابه بزاف، تخلص 120 اورو، والله لا خدمة في النقا في الواعر. كاين كاور من الكاور اخوتي، نقولوا في الصحة كاين وكاين، كاين اخوتي وكاين سيليمون يعطيك تهلا فيك. ايوا c'est bon la vidéo دروك 100% كملت، non استغفر الله الغفور الرحيم، كملت ب 99%، 99% راهي كملت. بقات غير حاجة، la phrase تاع التالية، الجملة الاخيرة ما تنساوهاش خوتي، vraiment ما تنساوهاش. كل ملك عظيم كان طفلا باكيا، وكل بناية عظيمة كانت مجرد خريطة. ليس من المهم من أنت اليوم، المهم ما ستكون غدا. أيوة السلام عليكم.